السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله كامل تكونوا بخير وبصحة وعافية. إن شاء الله اليوم طريقة استعمال غسالة الأواني للمرة الأولى. نتمنى لكل أخت ما عندهاش غسالة الأواني الله يرزقك بها عاجلا غير آجل، وكل أخت شرات غسالة الأواني نقول لك كل شيء مبروك. إن شاء الله تستعمليها بالصحة والهنا، وإن شاء الله تنحي عليك كل التعب وكل الهم بخصوص التعب بخصوص غسل وتكرار غسل الأواني في المنزل. كاستعمال أولي لغسالة الأواني يستحسن تركيب غسالة الأواني التركيب الجيد. التركيب الجيد لغسالة الأواني يكون تماما مثل غسالة الملابس، يعني ما فيها ولا تغيير، ما فيها ولا شيء مختلف. بعدها نفتحوا غسالة الأواني، يوجد فتحة في الجهة اليسرى نوضع فيها الماء. بما أنه أنا غسالة الأواني عندي سابقا فيها الماء، لكن الاستعمال الأول توضعي لتر من الماء في الجهة اليسرى في الفراغ. من الجهة اليسرى توضعي لتر من الماء كامل، ثم تضيفي الملح الخاص بغسالة الأواني. حذاري، يجب وضع الملح الخاص بغسالة الأواني، ونضع واحد كيلوغرام من الملح الخاص بغسالة الأواني. هذا الموديل اللي عندي أنا ياخد 1 كيلوغرام. الماركات الاخرين لا اعلم بخصوصها شحال تحطي بالضبط. كاينين اللي قالوا لي وحده كتدي لها زوج 2 كيلوغرام، وكاين وحده قالت لي واحد كيلو ونص، وحسب الماركات الاخرى. ثم نغلقها. انا ما استعملتش القمع بين قوسين اللمبوط، لانه ما انا عندي سابقا تما ما برك هذه. نصور لكم طريقة الاستعمال المرة الأولى. توضعي حبة تاع الصابون في الجهة اليسرى الخاصة بالصابون، وأيضا ما تنساوش محلول الشطف. نوضعوا محلول الشطف في الاستعمال الأول. أنا صراحة ما حطيتوش في المرة الأولى لأنه ما كنتش على بالي، وهي لازم أيضا تحطي محلول الشطف في المرة الأولى للاستعمال تاعك. نفتحوا هنايا وين نحطوا محلول الشطف، وتحطي محلول الشطف حتى تعود هذيك النقطة سوداء. هي تشوفيها عندك نقطة بيضاء، لكن تبقاي تحطي حتى تكبر الدائرة وتولي نقطة سوداء. ثم نغلقوها تماما. بعدها نشغل غسالة الأواني مدة ساعة بدون أواني. لازم تكون بدون أواني. نشغلها مدة ساعة وحدها، يعني بمحلول الشطف والملح وأيضا بالصابون. الأمر الرابع وانتبهوا ليه كثيرا: غسالة الأواني أو أي غسالة الملابس عند نهاية الاستعمال يجب أن تترك الباب مفتوح. يترك باب غسالة الأواني مفتوح تماما حتى يدخل الهواء للنقاط اللي ما نشوفوهمش احنا لداخل، وما يبقاش فيهم الماء. هذا الموديل تاعي انا قلت سابقا ما يشيحش مليح الماء، ولكن عندما تضيفي محلول الشطف راح يشيحهم كما نقولوا 80%. وكي يشيح لك 80% وتخلي الباب مفتوح في الصباح تلقاي الماء تاعك شيحين تماما. ان شاء الله نكون فدتكم بهذا الفيديو. انتظروا فيديو اخر في طريقة تنظيف غسالة الاواني، والسلام عليكم ورحمة الله.